فات القطار. بلدية 1 مايو. بعد شو؟ وينك؟ بده ينطر 6 سنين بعد. صور صور، هاي بلديتنا الجديدة اللي انتخبتوها. هاي البلدية ولا لا بلدية؟ كيف العالم تشتري السمك؟ والله حرام عليكم. جيب البحرية تحكي تصور. كيف انتخبونا؟ هذا دولة مزابل، لكن المشاريع على باب المية، كيف ولا كيف العالم؟ دولة مزابل يا بلدية. هلا لازم نعوضوا علينا، كبينا السمك وظهرنا، ما في حدا بالميرة. صور صور الميرة عشان نشوفه، صار لنا 4 5 ايام معطلين. شو هالمشاريع؟ شو هالقرف هذا؟ شو هالقرف؟ مش عارفين ميرة، ما عارفين وين البلدية؟ وين الوزير؟ وين الوزير يجي يتطلع؟ بس بحطوا مصاري، بيعطوهم مصاري وبيلبدوا عليهم يا عيب الشوم. شو هذا؟ دولة مزابل يا عمي، دولة مزابل، مين انتخبهم؟ شوف شو عاملين، مين ليش سمك؟ رحنا كبيناهم. ما الا واحد ولسه. لكن ما نقطة عمالك يا حاج، عمالك. صور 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 المضروب، خليه مثل ما يصور المضروب. ليش انزل بالمضروب؟ بتعرف انت هلا انه هاي المي تكبر ليه زبل؟ ليه توصلها دليفري؟